هي رنا هيك مثل الطفل الصغير، بتضلها خايفة كل الوقت، وهيدا الشيء بخليني مش مطمن عليها، وأنا خاف عليها أكثر وأكثر. وشو دخل هيدا الحكي بأنها تخطب بلا ما تخبرني؟ مثل كأني أنا شخص غريب. جهاد عن جد زعلت. حبيبتي ما تكوني حساسة، القصة مش مستاهلة، بعدين أكيد أكيد مش المقصود إنه نخبرك. لكن شو؟ القصة صارت بسرعة، حتى إنهم ما عملوا حفلة، نزلوا لبسوا الخواتم ورجعوا. حاسة حالي مني من العيلة جهاد. يا حبيبتي أنت العيلة وعيلة العيلة، بس ما كان بدي أشغل لك بالك، وأنا بعرف قد إيه مشغولة بتحضيرات العرس. يعني إذا أنا مشغولة بتحضيرات العرس، أنت ما بتخبرني؟ لمار قلت لك القصص صارت بسرعة. طيب جهاد بسيطة، بس بعدني مستغربة لشو هالسرعة كلها؟ تيلحقوا عرسنا. عرسنا؟ ما فهمت شو دخل عرسنا؟ متفقين أنا ورنا إنه نتجوز بنفس الليل. متفقين؟ إيه، رنا حلمها من هي وصغيرة إنه نتجوز بنفس الليلة. كنت على طول تقول لي بحب اتجوز انا وياك بنفس الليلة، وانا كنت اضحك بسبب فرق العمر اللي بيناتنا، وسبحان الله زبطت، قلنا يلا بنعملها. جهاد انت شو عم تحكي؟ كيف تعمل هيك شيء بلا ما تسالني؟ طيب افترض انا ما وافقت، انت شو كنت عملت؟ انا متاكد انك رح تقبلي، لانه حبيبه قلبي ما رح تعمل شيء زعل، ما هيك؟ جهاد على القليلة كان فيك تسألني تشوف رأيي بالموضوع. لحظة حبيبي. ايه رنا، أنا بالمطعم اللي بقعد فيه دايما، أنتوا وين؟ كثير قراب. طيب اقطعوا نتعشى سوا. okay ناطرينكم، bye. هيدي رنا ظاهرة تتعشى هي وخطيبها، قلت لهم يقطعوا، هيك تتعرفي عليه، شاب كثير محترم ولذيذ. هلا بالعروس. كيفك لمار؟ كيفك؟ تمام. لمار بعرفك على اياد، خطيبها لرنا. تشرفنا. طيب تفضلوا تفضلوا تفضلوا، نورنا يلا. روح على الله يبارك فيك. اهلا، مع السلامة مع السلامة، الله معك. مبروك يا معلمي، الله يجعلها جواز الذهب. الله يبارك فيك، ان شاء الله عبال عندك بسام. الله يخلي لنا اياك يا رب. بدك مني شيء؟ بدي سلامتك، طفيتوا الفرن وجهزتوا عجنة بكره؟ لا كان معلمي الفرن. مبروك يا معلم، الله يعطيك العافية. الله يبارك فيك، شكرا كثير، الله يخليك. قلت لي طفيتوا الفرن؟ الفرن انطفى والعجينه بالتخمير. الله يعطيكم العافية، بكروا بكره. ان شاء الله. ما بدك تسكر معلم؟ لا لا معلش، قاعد شوي انا بسكر. يلا امرك. الله معك، مع السلامة، شكرا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حتى وانت بالعرس بتضلي ملاحقتيني. الو ابو العبد. ايوه. شو؟ شو عم تخبصي انت؟ والله ما بعرف، مثل ما عم اقول لك مصيبة وقعت فوق راسنا. والله ما بعرف شيء، ما بعرف شيء. ابو العبد، الو الو. شو بك يا وفاء؟ شو في؟ مصيبة مصيبة يا انتصار. شو في؟ قولي. تيم. شو بو؟